On avance. حنا ما كنبكيوش، حنا بوريط. الرجال خدامين، مشاو للميريكان، مشاو وقفوا مع الرجال، فهمتي؟ داكشي ديال الاليبا، الناس كيعرفوا ال classe، فهمتي؟ نتوما خليكم في ال dégueulasse. حنا الناس مشينا ميريكان، نتوما هبطتوا السنغال. الناس كتطلع، نتوما كتهبطوا. الناس غادا لقدام، نتوما كديروا marche arrière. تلصق غريق بغريق. هي هادي. سير وليدي، الله يسهل عليك، سير سير وليدي. الناس رداو الكاس وحطوه في البلاكار وعمر لهم غبرة وتشكات عليه العنكبوت، وانت باقي السنغال كدور عند سيادك في القنوات. السنغال، السنغال، السنغال. عندهم واحد عام تاع الحق فرحه، حيت ما عمر جدبهم الكلب، ما عمرهم فرحوا. المهم خليونا منهم، كنا كنهضروا على القربانة اللي نايضه. ايوا يا لاله، شنو نقول لك؟ قال لك اليوم لاله ترامب عيط ليا على الشخصيات، فهمتي؟ داكشي ديال الاليبا، داكشي ال classe، الناس اللي قارين والناس اللي فهمتي، اللي كيعرفوا يجلسوا، ماشي اللي كيبوروا في الزناقي. الرجالة ماشي بحال الواحد بايل داير لي كوشة وحاكم لي 35 مليون نسمه، بوال حاكم لي 35 مليون نسمه. الرجاله، الشباب، عاد الضحكة ديال بوريطي خوتي، الفنون. ايوا جالس لك لاله جنبا الى جنب الحبيب، جالس وياه. عيط لي قال لي: السلام عليكم السيدي، الله يعطيك الستر اللي قدرتي تجي، الله يحفظك، راني محتاجك، بغيت نتشاور معاك في شي حاجة ديال السلام في الكره الارضيه. هاي هاي هاي، دابا راه غيولي عندنا حنايا، غيولي عندنا commissariat ديال السلام. اللي بغى السلام يجي عندنا، مرحبا به. خوتنا القبايل، مرحبا بكم اللي بغيتوا السلام في بلادكم. القبايل، الا عندكم شي مشكل مع الارهابيين في بلادكم وداكشي، جيو، مرحبا بكم. غتحطوا عندنا ال dossier وحنا ال dossier غنوليو الوسيط حنايا في افريقيا لامريكا ان شاء الله، ونلقاو لكم الحل، نلقاو لكم الحل وان شاء الله. ديروا لها، ديروا العيشوريه ولا الصوفجين، ديروا لها ان شاء الله الافراغ، ها وان شاء الله ونجيو نفرحوا عندكم ونشطحوا عندكم، نلبسوا قفاطنا ونطيبوا كسكسونا. والله يومكم، والله يومكم، ماشي المغرب يفرحكم. ما كاين الفرح. مشى اليوم سينا، السيمانة اللي فاتت عاوتاني تحل. راه قلنا هذيك القضية ديال تحل عندنا المصنع اللي في النواصر، ما كاين غير دابا على الطيارات الحربيه. فتنا حنا داكشي تاع العجلات وداكشي تاع الطوموبيلات وباننا غنصنعوا الطيارات. لا لا، سالينا منه حنا دابا. عرفتي شنو؟ ال F-16، عرفتي داكشي ديال ال fantôme، ديك باق كتفرق عليا بنادم. هذه كاينه عند ميريكان وحنا صافي واسرائيل، عندنا حنا بثلاثة في الكره الارضيه. هذيك ما كتبع حتى واحد، هذيك ال F-16، وغتولي تصاوب عندنا ان شاء الله، تصوب عندنا وراه حلوا المصنع. ماشي بحال المصانع ديالكم نتوما، كيقول لكم في 2000 و 2019 كيقول لكم غنحل، و2026 عاوتاني كيقول لكم غنحل. حنا راه قايدة قراءة المشروع غنحل. لا، هو سينا نهار الثلاث، نهار الخميس كيتبدا المشروع. حنا ما كنمسالينش، حنا ما مساليش، حنا ما مساليش كره. حنا كره عندنا عيد ترفيهيه، حشي الكره حنا عند الخضرة فوق طعام. اما راه المشاريع الجديدة الزوينه، الفنان، خلينا لكم كره نتوما افريقيا اللعينه، ما فهمتش، مع فقراء كتبقاو تحلموا بانكم زعما خديتوا كره، زعما نتوما مش شواكر. Non non non، خلينا لكم حنا الترفيهية وخلينا لكم القمار وخلينا لكم حنا. صافي، هربنا عليكم، حنا مشينا بعيد حنايا، صافي، حنايا صافي، شي هنا صافي، حنايا صافي هربنا عليكم، عرفتي، في سنوات ضوئيه. سمحوا لينا، واخا ساكنين في درب واحد ولكن ربي سهل علينا، الحمد لله. الله يخلي لنا الحاج، قرا وليداتو وتبارك الله حطهم في المناصب، والعيشوريه باقا دايرة في الزناقي. هذا هي من عند السنغالي لعند الكاميروني، من الكاميروني لعند الموريتاني، من عند الموريتاني لهذاك سميتو الرحماني، ومن عند الرحماني تبوط عاوتاني عند الاثيوبي. عاد دور، الله يستر، عي طيريري طيريري كيف التماره على الماء والخص، وتا الماء ما لقيتيه، على الماء والخص وطيريري. حل حل تعاليق خالد، وطيريري طيريري كيف التماره. مسكيكوزا مسكيكوزا اختي مسكيكوزا. حلينا التعاليق خالد. عرفتي راه ما كاينه العصا دابا. بقاو نضحكوا، حنا ما كنضحكوش، حنا ما مساليش، حنا ما عندناش الوقت. حنا نهار الحد تفقسنا، نهار الاثنين مشينا للحمام، نهار الثلاث طلعنا على بعضياتنا. المغاربة شادين في هذوك تاع زاكوره، كيقول لي: واش انت معانا ولا معاهم؟ نهار الاربع تصالحنا، نهار الخميس صافي سينينا داكشي ديال الحربيات، وفهمتي، حنا عندنا يوم تاع الزعل صافي. ما نتوما 365 يوم تاع الزعل، كل نهار كيزعلكم تبونو شنقريها، كل نهار زعل في زعل. كل يوميا زعل في زعل. الماء ما كاش، الحليب ما كاش، الطوماطا ما كاش، الكاز ما كاش، ما كاش، ما كاش، كلشي ما كاش. تا وليتو نتوما ما كاش. ايوا شتي، وما تبقاش تجيني تقول لي السينيغال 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 السينيغال. داز نهار الحد، صافي سالينا حنا من داكشي. ايوا قلت لكم الحبيب مشى اختي كان جالس مع لي ما بيه، اتناض كيسب في الصومال. نتوما ما عندكم اصل وما عندكم فصل، وانتوما عم صوفجين وضربوا ليا تما، حيت قال لك هو عندهم شي واحد شي رئيس، قال لكم من ايامات الاستعمار هو جالس تما، ولات مملكه، او قال لك غيمشي يتوالى بهم. او ايران، ايران تا هي الصقعه قفرات. شتي جزيرة ضربها بنكره بحال ما كنتش كتشوف داكشي اللي وقع في ايران دابا، حيت ايران شحال هادي كانت مملكه. ناض داك الخاميني ولا الخميني، هما جوج، واحد خاميني وواحد خميني، يصحوا لي الدراري. ناض دار عليه انقلاب. لا ماشي هو دار عليه انقلاب، دابا هو كان جالس عنده في الدار في المملكة معزز مكرم، قال اش ندير اش ندير، ندير راسي انا من داكشي تاع المعارضه. بدا كيسب في داكشي تاع الملك. ناض الملك عيط لهم قال لهم سيروا جيبوا لي يدخل الحبس. مني بغى يدخل الحبس هو يهرب لهم، علق لهم، مشى للعراق ايامات صدام الحسين. ايوا جلس مع صدام حسين، بدا يدير المعارضه. ناض داك الامير الملك عيط لصدام قال لي شوف الله يعطيك الستر، داك خاينه بغيتو انا، داك خاينه جيبوا ليا. هو يمشي عندو صدام قال لي شوف الا بغيتي تبقى تعاير في المملكة هز حوايجك وخرج عليا من هنا، غدير ليا مشكل مع المملكة الايرانيه. ها المشكلة كيفاش بدات، ها باش تعرفوا المملكه. ايوا يا لاله، قال لك هكاك ناض شنو دار، علق ويعلق لفرنسا، هو يبقى يدير قال لك المعارضة من فرنسا. ها كيفاش الخميني كيفاش غيولي رئيس ديال دولة ايران. هو بدا معارض بحال شي واحد، فهمتي، بحال الرحماني، بحال دابا الرحماني، فهمتي، دابا الرحماني راه بحال الخميني. عاول زعما الحلم ديال الخميني والحلم تاع الرحماني لا علاقه. ما علينا، مني مشى لباريس بقى كيدير المعارضه. شوقي بن زهره بقى كيدير المعارضه. ايوا صافي، وبقى كيعمر في الناس، يعمر في الناس من تما، وعاونته فرنسا. فرنسا اللي عاونته الصراحه، السير حال اللي وقف معاه، وقف مع الخميني، وقف معاه وقفه وداك الشيء. وبقاو كيتسبوا في ديك المملكه، يسبوا في المملكه، تا ناض انقلاب. مني ناض انقلاب هما يهبطوا فرنسا، قال لهم سير دابا حكم، ولكن داك الشيء فهمتي شوية داك الشيء تاع البترول الغاز وداك الشيء النصب ديالنا، فهمتي، حنا كنوقفوا معاك وقت. مشى في حاله، هو يحكمهم، هو يحكم ايران. ناض الخميني كان حاكم عليه ما بيت، ناض الاخر دار عليه انقلاب، الخامنئي اللي هو دابا كاين. ترى كنعاود لك شحال هادي، ولكن ولد المملكة فين عايش؟ عايش عند السي الحبيب. ايوا راه هاد الايامات راه خرج لهم السي الحبيب، راه خرجوا للاعلام، قال لهم ان شاء الله انا غنرجع لبلادي، حيت دابا نايضه قرباله فين؟ في الايران. الناس خرجوا الزنقة وكيغوتوا، قال لك لا حنايا عار هذا عار، حنا ما بقيناش بغيناها رئاسيه، بغيناها مملكة كيف ما كانت شحال هادي. وجبدوا داك ال drapeau، كنهضر معكم الصح، وجبدوا ال drapeau القديم تاع المملكة وهما اللي كيدوروا به دابا في الزناقي. نايضه قرباله، والجزيرة دايرة راسها ما كايناش هنا شي جزيرة دايرة راسها مع شي عم صمي بكم لا يفهمون ولا نفقهون، مقابله la CAN. ويرون دا قرباله. دابا الخامنئي منين نتعدو دابا قرباله شنو دار؟ قطع لهم الماء والضو وحيد لهم الانترنت. ناض الحبيب قال لي باغي دير لي داك الشيء، هو عيط لمن؟ عيط لولدو. شكون هو؟ ايلون ماسك. قال ليه طلع لي الاقمار الاصطناعيه وعطي البنادم الانترنت فابور، انا بغيت نعرف اش واقع تم، يموت واحد ندخل عليهم. ايوا راه البارح طلقوا لهم الاقمار الاصطناعيه ستارلينك، سميتهم ستارلينك، داكشي ديال فهمتي، وقال لهم كودات فابور، صافي عاد دخلوا فيما دخلتوا تكونيكطاو. ايوا دابا راه كانت ضاربه، كانوا ضاربينها بالصقله، ما كان كيبان لكم والو، دابا غيبان لكم الايرانيين كيفيلميو. ايوا راه الناس راه كيغوتوا خارجين الزنقه، شعلوا العافيات، فرقعوا الكوميساريات، حرقوا دوك المستشفيات، وحنا غنشوفوا الحبيب اش غيدير. ايوا الحبيب اليوم كيف ما قلت لكم عرض على القادة الكبار، الناس الشخوشه والناس العقليه. شكون معاهم؟ bien sûr bien sûr الحاج وليداتو، ها الحاج وليداتو، حتى حاجة ما خلعاتو، يعطيه الصحة ويعطيه العز والنصر والبياته في القصر. ايوا راه مشى اليوم سينا داكشي تاع السلام، وغيتوكلوا ليهم، غيتوكلوا العاشوريه الاولى، غيبقاو مع داك الحل ديال فهمتي. شي نقول لك واحد الحاجه، راه الشعب الجزائري راه خوتنا، خوتنا وحبابنا، وحنا اللي غنوقفوا معاكم ان شاء الله، حيت ما كتقدروش تهضروا على حقكم. عاد دخلوا عندي ال privé وصيفطوا لي داكشي تاع غزيلان، قالوا لي راه تستغيت، او قال لك راه كيصيفطوا لهم الذباب الالكتروني اللي كيحط شي فيديو تاع شي دولة تاع المدينة غرقانه، كيقولوا لي حيد داكشي ولا نجيو نقتلوك ونصيفطوك للحبس. ايوا الناس راه يحط فيديو كيهجموا عليه الذباب الالكتروني، يقول لي مسح. صحاب لكم نتوما فحالكم في المغرب اللي عندها تليفون تنوض تهز والملك القرقره ديالي غرقات والملك كلشي كيهضر، عرفتي؟ عادي عادي. وحده كيضرب مع راجلها كتقول لي هو الملك اعتقني، عادي. وحده راه هرب ليها ولدها من الدار، هو الملك. حنا ما عندناش مشكل في التصوير. ترى واحد جوج مدن غرقوا، جوج مدن غرقوا، وبنادم كيدخل عندو كيقول ليه حيد الفيديو ولا غنصيفطك للحبس. هاي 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 هاي. وان شاء الله دابا مني حنايا ولد غليزينان تبارك سميتها، مني حنايا وليدنا مشى سينا مع سي الحبيب ولد السي الحاج، سينا مع السي الحبيب وغيدير لكم commissariat ان شاء الله. فين؟ في دار الحاج. الدولة اللي عندها شي مشكل تجي عندنا، جيو عندنا وليداتنا، حنا اللي غنوقفوا معاكم كما حررناكم وقفنا معاكم في قضية تاع فرنسا. والله ما نخليوكم مع العسكر، ما نخليوكمش. نتوما راه واخا هكاك راه خوتنا، عارفينكم كتخافوا وعارفينكم القهره وعارفين، فهمتي؟ بنادم مزير ما يقدر يدوي ما يقدر يتكلم. دخلوا عندي على ال privé وانا ندير داك الشيء اللي بغيتو. المهم هادشي اللي كاين الخوت. المهم خوتنا القبايل مرحبا بكم، مرحبا بكم والف مرحبا على الراس والعين. راه ملي غتحل ال commissariat غنحط l'adresse باش تجيو عندنا تحطوا ال dossier. ايوا صافي، هادشي اللي كاين اختي، هادشي اللي كاين. هادو ما اخر الاخبار.